Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Dans cette leçon, on va voir la suite du cours consacré aux formations du féminin des noms et des adjectifs qualificatifs. مرحبا بكم مجددا في هذا الدرس الذي سنخصصه لتتمة الدرس السابق الخاص بتذكير وتأنيث الأسماء والصفات. وكتتمة لما رأيناه في الدرس السابق، لدينا كقاعدة رابعة خاصة بالتأنيث هي القاعدة التي يتغير فيها الحرف الساكن الأخير للكلمة أو ما يقابله باللغة الفرنسية le changement de la consonne finale. أعيد le changement de la consonne finale، يعني تغير الحرف الساكن للكلمة. لدينا كمجموعة يعني مجموعة الكلمات التي يتغير فيها الحرف الساكن الأخير عند التأنيث. لدينا كمجموعة الأولى وهي مجموعة الكلمات التي تنتهي بلا لتر X أو الحرف X. لدينا أو التي تنتهي ب UX. لدينا كأمثلة لهذه المجموعة الكلمات. لدينا كمثال أول époux jaloux. مثال ثاني jaloux. عند التأنيث تصبح هذه الكلمات أو هذين الكلمتين épouse jalouse. لدينا كمجموعة ثانية من مجموعة الكلمات التي تتغير عند التأنيث مجموعة الكلمات التي تنتهي ب الحرف P أو la lettre أو les mots qui se terminent par la lettre P. لدينا كمثال loup يعني loup يصبح عند التأنيث louve. وكمجموعة ثالثة كلمات تنتهي بلا lettre F أو الحرف F أو بين قوسين entre parenthèses IF. أمثلة captif sportif تصبح عند التأنيث captive sportive. وكمجموعة رابعة وهي مجموعة الكلمات التي تنتهي ب E muet أو عفوا C muet. لدينا كمثال franc يصبح عند التأنيث franche. ولدينا كمجموعة خامسة أو مجموعة الخامسة لهذه الكلمات كلمات تنتهي ب la lettre C أو الحرف C prononcé. مثال أمثلة turc grec يصبح عند التأنيث turc avec culon. لدينا كمجموعة أخيرة لهذه الكلمات التي تتغير عند التأنيث أو التي يتغير حرفها الساكن الأخير عند التأنيث كلمات تنتهي ب G. مثال لدينا في المذكر long يصبح في التأنيث أو عند التأنيث langue. بالنسبة للكلمات التي تنتهي ب EUR أو TEUR أو E كذلك تتغير عند التأنيث. لدينا مجموعة الكلمات التي تنتهي ب EUR أمثلة يصبح لدينا كأمثلة في المذكر chasseur يصبح عند التأنيث chanteuse و chasseur chasseuse أو chasseuresse. أعيد chasseur يصبح عند التأنيث chanteuse و chasseuse أو chasseuresse. يعني EUR عند التأنيث يصبح EUS أو EUS يصبح عند التأنيث EUS. بالنسبة للكلمات التي تنتهي ب TEUR مثال directeur يصبح عند التأنيث directrice. يعني هذه الكلمات التي تنتهي ب TEUR
يصبح عند التأنيث تي تي ار اي سي او أو تريس. تور يصبح تريس. وبالنسبة للكلمات التي تنتهي ب أ كذلك تتغير عند التأنيث. لدينا في المذكر تيغر برانس. تيغر برانس يصبح عند التأنيث تيغريس برانسيس. تيغريس برانسيس يعني أ تصبح أ دبل اس أ. remarque أو ملاحظة. Certains noms forment leur féminin de façon tout à fait irrégulière. يعني بعض الأسماء أو يعني الأسماء عند التأنيث تتغير partiellement يعني جزئيا في عند التأنيث. لدينا كمثال في المذكر داندون يصبح في المؤنث داند. داندون المذكر داند. كانار كان. héros héroïne. neveu nièce. roi reine. empereur impératrice. أعيد. هناك بعض الكلمات أو الأسماء إن صح القول تتغير جزئيا في عند التأنيث أو تتبع قاعدة يعني مخالفة عند التأنيث. أمثلة داندون داند عند au féminin تصبح au féminin il devient au féminin dinde. canard canne. héros héroïne. neveu nièce. roi reine. empereur impératrice. Pour d'autres noms, la forme du féminin est entièrement différente de la forme du masculin. يعني بالنسبة لبعض الأسماء هناك يعني عند التأنيث تتغير بشكل جذري أو مختلف عند التأنيث. لدينا كأمثلة homme في المذكر تصبح في عند التأنيث femme. garçon fille. cheval jumeau. أعيد homme femme. garçon fille. cheval jumeau. Certains noms de profession restent invariables. بالنسبة لبعض الأسماء المهن لا تتغير يعني reste invariable ne change pas au féminin لا تتغير عند التأنيث. masculin و féminin يعني في المذكر لدينا أمثلة في المذكر peintre تبقى كما هي في المؤنث peintre. juge تبقى كما هي عند التأنيث juge. ministre تبقى كما هي عند التأنيث ministre لا تتغير عند التأنيث. بهذا أكون قد أنهيت درسنا المخصص لتأنيث الأسماء والصفات في اللغة الفرنسية. لا تنسوا الاشتراك واللايك وتفعيل الجرس لتتوصلوا بجميع التنبيهات. أشكركم على متابعتكم. إن كانت لديكم أي أسئلة أو استفسارات بخصوص هذا الدرس اتركوها لي في التعليق. شكرا مجددا وإلى اللقاء.